رجعنا لكم في اولاد الكوجينه. كيما ريتو، les recettes نتاعنا presque حضروا، c'est bon، حاجة بنينه برشا وتعمل 66 كيف. توا باش نشوف مع شيف عماد. Je suppose rigatoni presque حضرت ولا؟ الريغاتوني طيبناها في الماء. شنو زدناها؟ ما زدناها حتى شيء، juste في الماء يغلي وملح. بالنسبة للصوص زدنا ال crème fraîche nature وزدنا شوية basilic، feuilles de basilic كاملين. هذيك اللمسة السحريه من الاخر. اللمسة السحريه، اللمسة السحريه في الاخر نزيدوها بال fromage. Fromage emmental Président. Emmental Président. باش هكا تبدا في ساعة يذوب في الفم و كيما تعرف حاجة هايله. Fromage Président عنده برشا انواع نتاع فروماج، حاجات باهيين وبنين. باهي برشا chef، donc هذيك في الاخر في ال dressage نتاعنا. في ال dressage نحطوا شويه. اللمسة السحريه Président emmental. Président emmental. باهي برشا شيف. ال plat نتاعنا وكاهو، هذه حاضره. وال dessert شنو محضر لنا اليوم؟ ال dessert عندنا viennoise، دكتور اوكتر خمم فينا بالكدا. عطانا un produit presque fini، فيه سكر، فيه كل شيء. هو normalement chocolat chaud فيها السكر وفيها شوكولاتة وفيها برشا حاجات. شنو حضروا لنا viennoise دكتور اوتكر؟ دكتور اوتكر حضر لنا الفانواز هذيا chocolat chaud. حاضره باش. حاضره باش au caramel. باش نزيدوها؟ Goût caramel زاد. Goût caramel. باش تلقى les ingrédients نتاعها موجودين من تالي وال mode de préparation نتاعها كيفاش. ما نزيدو شيء معناها؟ باش نزيدو كان 200 مليلتر حليب naturel. 200 مليلتر. نحطوها تطيب على النار وساي تبدا حاضره. نقعد نحركوا فيها entre-temps. تحركها كاهو. ما نزيدو حتى شيء اخر، معناتها vraiment ساهله برشا برشا، surtout ما تاخذش وقت ومش برشا des ingrédients. ما تاخذش برشا وقت. دكتور اوتكر. موجودة في البلايص الكل، في ال supermarché، في العطار. في العطار، في كل شيء، donc الناس الكل تنجم تاخوها ورخيصه زاد en plus، ماهيش غالية جمله. باهي برشا chef، donc انا نخليك تكمل مع ال préparation نتاع ال pâte rigatoni نتاعنا وتكمل لنا زاد ال chocolat chaud goût caramel، وباش نشوف مع شيف مؤمن شنو محضر لنا هو في ال dessert. Déjà بديت نشوف فيك قاعد تحضر، c'est bon. اي، donc باش نحضروا كريم تاع sésame. حطينا شوية جلجلان، حطينا شوية لوز مرحي، باش نزيدوا فرينه. قداش chef؟ Donc عاود لنا من الاول ب les ingrédients، خاطر ال pâtisserie حاجة يظهر لي ياسر délicate هكا. ولا حاجة délicate. ايوه. باش نسحقوا 200 غرام لوز مرحي، باش نسحقوا 200 غرام فرينه، باش نسحقوا 100 غرام جلجلان، باش نسحقوا 150 غرام سكر، كعبتين عظم، شطر sachet نتاع خميره فانواز، باش نستحقوا زاده كيف كيف sachet سكر vanillé. Donc اول حاجة باش نحطوها، باش نحطوا الفرينة، باش نزيدوها شوية سكر vanillé. قداش؟ Sachet واحد شيف ولا زوز؟ سامحني؟ سكر vanillé viennoise. Sachet برك. اذكر sachet واحد. Oui، sachet واحد. باهي برشا. باش نستحقوا شطر sachet خميره. تو شنو هو بالضبط باش تحضر لنا هكا؟ كريم تاع sésame كيما ترى déjà. حاجة حلوة هكا. Donc نجمو نستعملوها معناتها présentation في عوض ما تقعد تمشي تشري في حلو وتخمم في الحاجات هذيك الكل، حد باش يجيك في الضيف والكل. سهلة برشا ال recette. سهلة برشا، ما تتطلبش برشا جهد. كالعادة باش نستحقوا مارغرين كنا وزناها déjà، جولدينا. قداش؟ 200 غرام. 200 غرام جولدينا، OK. 200 غرام جولدينا. فرينه. فرينه باش نخليوها مع المارغرين. انت نحطوا les ingrédients الكل مع بعض؟ لا، مش الكل مع بعضهم. اول حاجة باش نحطوا الفرينة مع الزبدة، ومن بعد نزيدوها السكر، ومن بعد نزيدوها العظم. باهي برشا، donc ديما تثبتوا في الترتيب نتاع les ingrédients. الترتيب نتاع les ingrédients بالطبيعه. خاطر surtout في الحلو تختلف الحكايه، مش كيما ما تنجمش تحط par exemple الفرينة من الاول، لازم تحطها بعد. Selon recette شنو نستحقوا فيها. Donc كمان حطينا جولدينا، فرينه، حطينا شوية خميره، سكر vanillé. اول حاجة باش نخلطوها دوبليش حتى لين ولينا un mélange homogène. OK chef. Donc بعد ما خلطناها دوبليش نزيدو السكر. Donc ديما بالمراحل، نخلطوا شوية نزيدو سكر. نزيدو سكر. ومازلنا ما زدناش الجلجلان تو. مازلنا بالنسبة للجلجلان la décoration هذيك. La décoration. باهي برشا. نزيدو نخلطو. هما باش ال mélange ما بين يكون مخلط ما بين الزبدة والفرينه، يدخل يكون un mélange homogène. باهي برشا. من بعد باش نزيدوا العظم. اخر حاجة هي العظم. هي العظم باش تشد روحها هكا ولا؟ باش تشد روحها ال pâte. نحطوا كعبتين عظم وعاودوا نزيدوا كملوا نخلطوا. donc حطينا الزبده، فرينه، عظم، sucre vanillé، خميره. وعندنا بالنسبة للفرينه déjà عندنا الفرينة L'Épi d'Or spécial gâteau. spécial gâteau. donc فما spécial gâteau، فما les autres préparations. مدلتنا L'Épi d'Or. باش تعطينا texture و recette. بالنسبة لل recette تعطينا texture خير كي نعملوا spécial gâteau. فهمتك. نعاودوا نكملوا نخلطوها مع بعضها. كنا نرى في الشيف عماد من غادي، c'est bon. في قداش وقت شيف باش تطيب ال chocolat chaud نتاعنا؟ le temps nécessaire باش يغلي الحليب. سهلة برشا. باهي، بالنسبة لل préparation نتاعنا حضرت كيف كيف. علاش قلت لك ال recette سهله؟ شنو باش نستحقوا؟ نجيو لهنا، on débarrasse الزيت، نحيو الزيت الكل. هات شيف، انا نعاونك. عاوني. bien sûr، mais انا علاش موجوده. هذا خليه المغرفه، هذا c'est bon. déjà وليت كل ولا ال mélange déjà عجينه. لا. اول حاجة باش نعملوها، شنو باش نحطوا؟ باش نحطوا جلجلان في كل carreau، نحطوا جلجلان. خاطر احنا من بعد normalement باش نقلبوها. باش نقلبوهم bien sûr. وحنا كنا سبقنا شوية وحطينا شوية جلجلان في ال recette. فهمتك. معناتها déjà باش يبدا le goût يبدا prononcé نتاع جلجلان. نتاع جلجلان، voilà. باش ناخذوا mélange من هنا حاضر. هكا. donc جلجلان حاجة باهيه برشا، العباد لازم ديما تولي تستعملوا خاطر عنده برشا فوائد، هكا ولا شيف؟ صحيح. ونحطوا بزوز مغارف. on presse شوية. خاطر voilà ولات pâte quoi. pâte، هي ولات pâte. donc نحطوها هكا. ومن بعد كملنا نعبيو هذه كلها، نحطوها طيب في ال four. بعد ما نخليوها تطيب على 180 degrés لمدة 20 دقيقة. عندنا ال crème à tartiner بالبوفريوه والكاكاو Vanoise باش نزيدو نزينوها من الفوق بالطبيعة مع sauce Vanoise، وعندنا الكريمة بالبوفريوه والكاكاو والحليب كيف كيف. donc باش نعملوا deux modèles باش نزينوها، وما بقانا كان باش نحضروها تطيب ومن بعد نقابل وقت dressage. وكل حد وشنو يحب، هكا ولا؟ صحيح. يعطيك الصحة شيف، يعطيك الصحة شيف عماد. donc أنا توا مقعد لي كان باش نقول لكم تقعدوا معنا باش تشوفوا ال dressage المزيان نتاع les plats نتاعنا. رجعنا لكم في اولاد الكوجينه، ان شاء الله يكونوا les recettes نتاعنا اليوم عجبوكم et surtout جربتوهم، وحتى لو كان ما نجمتوش تجربوهم اليوم ما عليكم كان تشوفوا في ال page وال chaîne YouTube نتاع التاسعة، donc تلقاو les recettes نتاعنا الكل، هكا ولا شيف مؤمن؟ اي. donc ذكرنا شيف شنو حضرت لنا انت اليوم؟ donc بالنسبة للاطباق اللي حضرناهم، حضرنا سلطة نتاع بسباس، زدناها شوية tomates cerises، زدناها شوية abricots en sirop مام، زدناها ال filet نتاع ال maquereau، fromage feta قيصر، وفوحناها شوية ملح، شوية فلفل اكحل. حفظت ال recette. اي c'est bon، انا باش نروح طول نجربها. مايونيز بونا، خلطناهم كل مع بعضهم. كنا عطينا بالنسبة لل dressage 5 minutes قبل ال service. اي bien sûr باش تقعد هكا، باش تقعد فريشكا شده روحها، voilà. وهذيك السلطة حضرت. يعطيك الصحة. نتعداو للطبق الموالي. الطبق الموالي هو كروكيت نتاع thon سيدي داود. سيدي داود، donc خذينا thon سيدي داود، رحيناه مع شوية بطاطا، مع شوية بصل، شوية شبت، شوية كزبر، شوية معدنوس، الهريسه bien sûr، زايد هريسه تشيكال حارة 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 100% تونسية. فوحناه بشوية ملح، فلفل اكحل، هناهم مع بعضهم، ومن بعد عملناهم panier à l'anglaise، donc فرينه والعظم و chapelure. باهي برشا، يعطيك الصحة. زدناهم الصوص يعني مايونيز باش هكا. باهي برشا، باش نجموا نغطسوا ال croquettes، تعطينا نكهة اخرى. يعطيك الصحة chef. ولل dessert شنو حضرت؟ ال dessert كيف كيف، حضرنا كريم يعني مربعات ولا مكعبات بالجلجلان. حاجة ياسر خفيفة ومزيانه surtout، donc باش تقدمها يجيوك ضيوف ولا حاجة ياسر حلوه. سهله، ما تطلبش برشا وقت. خذينا جولدينا، زدناها فرينه ليبيدور spécial gâteau، زدناها شوية جلجلان، سكر، حطينا سكر vanillé فانواز، خميره، الخميره فانواز، خلطناهم الكل مع بعضهم. 200 غرام. donc شطر خميره فانواز دكتور اوتكر. اي، شطر باكو، خلطناهم كل مع بعضهم. من بعد بالنسبة لل décoration استحقينا les sauces فانواز، خذينا sauce fraise وخذينا sauce caramel beurre salé. مدللنا فانواز دكتور اوتكر، فيهم les sauces الكل. dessert ما احلى كان فانواز. موجودين. وكيف كيف بالنسبة لل crème à tartiner، خذينا crème à tartiner ب noisettes وشوكولاته والحليب. باهي برشا، يعطيك الصحة شيف. صحة. donc باش نتعدى توا لشيف عماد، اللي ديما في كل حلقة نقولوا لكم اللي les recettes، شيف عماد. اللي ديما نقولوا لكم اللي les recettes الكل تلقاوهم في داون تاون لاونج العوينة بحذا شيف عماد. donc chef، ذكرنا شنو حضرت لنا اليوم؟ عملنا une crème de petits pois بال petits pois جلبانة نتاع مام، حطينا فيها مارغرين جولدينا، حطينا فيها شوية زيت نجمة، شوية زيت نجمة، عملنا un bouquet garni، عملنا mouillement نتاعنا، ومن بعد حطينا الجلبانه في اخر ما بعد 10 دقائق عملنا ميكسينا الكل وزدنا شوية crème fraîche وشوية نعناع، crème fraîche ناتيلي في الاخر بالكل، وشوية نعناع شايح. يعطيك الصحة شيف. عملنا ريغاتوني تاع ليبيدور بال suprême de volaille. donc دجاج الفيرما واستعملنا crème fraîche ناتيلي. دجاج الفيرما و crème fraîche ناتيلي. حاجة هايلة ياسر. ولل dessert chef؟ ال dessert عملنا حاجة سهلة برشا اللي هي chocolat chaud فانواز بتاع دكتور اوتكر. دكتور اوتكر، حاجة سهلة برشا. حاجة سهلة على الاخر، ما تطلبش برشا مجهود، vite fait au bout de 5 minutes تلقاها حاضره، وزيناها بال crème chantilly بتاع دكتور اوتكر. يعطيك الصحة شيف عماد، يعطيك الصحة شيف مؤمن. أنا قاعد لي كان باش نقول لكم نحب نشكر برشا groupe علاني، et bien sûr نشكر سازيو اللي لبستني، ونشكر زادا صابرين الغنجة اللي ماكيجت لي، وما ننساوش زادا نشكروا donc داون تاون العوينة وين تنجموا تلقاو les recettes نتاعنا الكل لبنان، و bien sûr ستانلي فور على ال design هذا والديكور الحلو برشا. ما قاعد لي كان باش نقول لكم تبعونا واستنونا الحلقة الجاية. تشاو تشاو. تن سيدي داود، تن العادة والعوايد من عام 1824. Aussi frais que frais avec Topitz. Stanliver, 10 ans de design. العلاني لتحقيق الأمان. محلاها الحياة مع Président. القيصر بدنا تعيش معانا. Natilé, le goût de la nature. ما يكفيش ان عرفنا نخدموا الارض باش تعطينا من كنوزها، ما يكفيش ان كبرنا، لازم نقعدوا ديما محافظين على الاصول. ليبيدور هي.